وسلم وبارك على نبينا الكريم وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: واللعان بين كل زوجين من نفي حمل يدعى قبله الاستبراء أو رؤية الزنا كالمروة في المكحلة. سيتكلم الآن على باب اللعان. واللعان فيه شروط لكي يلاعن الزوج الزوجة، وهذه رخصة حقيقة في الشرع، لأن الأصل أن لا يتهم شخص بالزنا إلا أو لا يثبت الزنا على الشخص إلا بثلاثة مسائل: إما بالاعتراف وسيد البينات، أو بالشهود وهي 4 شهود وستأتينا بإذن الله تعالى، أو بظهور الحمل على المرأة. ورخص للزوج لأنه عادة هو الذي يطلع على زوجته أكثر من غيره. رخص للزوج أن يشهد على زوجته أنها زنت، ولكن لا يثبت عليها الحد. هذا هو اللعان. إذا رأى الزوج زوجته في حالة تزني أو غيره أو نفى الحمل، جاز له أن يلاعن، وهو أن ينفي الحمل أو أن يحلف أنه رآها تزني. وهذه رخصة من الشرع، لأن الأصل في الزوج أنه يطلع على ما لا يطلع عليه غيره. وشرط اللعان وشروط اللعان في الزوج بشرط أن يكون الملاعن الزوج بشرط أن يكون مكلفا أي بالغا مسلما، وثانيا أن يكون مما يتأتى منه الوطء، فإذا كان كافرا لا يحق له أن يلاعن. إذن الزوج أن يكون مكلفا وأن يكون مما يتأتى منه الوطء، والزوجة بشرط كذلك أن تكون مطيقة للوطء وإلا لا تلاعن. شرطان فيه وشرط في الزوجة، وسيأتينا كيف يشترط أن يراها بعينه. واللعان بين كل زوجين في نفي حمل يدعى قبله الاستبراء أو رؤية الزنا كالمروة في المكحلة. إذا رأى الزوج زوجته تزني ورأى الذكر في الفرج كما يرى المرود في المكحلة، فهذا عنده الحق أن يلاعن، وإلا لا يجوز له اللعان. واختلف كما سيأتينا في حده في هذه الحال. إذا لم يدعي الرؤية بل قال أنه شك أو ظن أو وجد الشخص خارجا من المنزل أو وجدها في حالة أخرى غير حالة المرود في المكحلة، فهذا سيأتينا أنه فيه خلاف هل يحد أو له اللعان كذلك. إذن إما بادعاء الرؤية أو بنفي الحمل بشرط أن يكون قد استبرأها بحيضة قبلها، استبرأها علم أنها حاضت حيضة. وأما إذا حملت دون أن يستبرئها بحيضة فهذا ليس له الحق أن يلاعن كما سيأتي. عند المالكية يقولوا بحيض الحمل. نعم. كيف يقال بحيض معناها استبراء الرحم من الحيض، معناها تتهم في عرضها، وعندنا نقول أنه فيه إشكال. نعم. الحيض فيه إشكال. قل. واختلف في اللعان في القذف. واختلف في اللعان في القذف. إذا قذفها بأن لم يرى بعينه فهل له أن يلاعن أم لا؟ القذف هو أن لم يرها بعينه أو لم يستبرئها بحيضة، فهل له أي غير مستند لرؤية ولا لاستبراء، فهل له أن يلاعن أم لا؟ فإما خلاف في ذلك، إما أن يحد حد القذف أو يلاعن، قولان في ذلك. إذا قال له القاضي عندما رفع أمره إلى القاضي قال له القاضي هل رأيتها؟ قال لا، إنما كذا رأيت الشخص خارجا أو غيره، فهذا اختلف هل يحد للقذف أو له أن يتم اللعان أو أن يلاعن، ولو لم يستند إلى رؤية ولم يستند إلى استبراء بحيض. والأكثر على أنه له اللعان. وإذا افترق باللعان لم يتناكحا أبدا. وهذه المسألة الثانية عند المالكية التي تؤبد فيها يؤبد فيها تحريم الزوجة. المالكية عندهم مسألتين يؤبد فيها تحريم الزوجة. المسألة الأولى هي اللعان. إذا لاعن الزوج زوجته وردت عليه
فهذا يتأبد التحريم وينقطع النسب، مفهوم؟ إلا أن النسب جاز له أن يستلحقه بعد ذلك، أما تأبيد تحريمها انتهى إذا تم اللعان بأن لاعن وردت عليه ولعنت. والمسألة الثانية وهو كما تقدم لنا هو الذي تمتع بها في عقد عليها أو عقد عليها في عدة وتمتع بها في تلك العدة أو تمتع بها بعد خروج العدة بعقد وقع في العدة كما تقدم. ويبدأ الزوج فيلتعن 4 شهادات. ما هي كيفية اللعان؟ قال لك أنه يبدأ الزوج لأنه هو المدعي، يبدأ الزوج في اللعان فيلتعن 4 شهادات بالله، والقسم في الشرع كله يكون بالله الذي لا إله إلا هو، يقول أنه بالله الذي لا إله إلا هو أنه رآها تزني أو أن هذا الحمل ليس منه. ويبدأ الزوج فيلتعن 4 شهادات بالله ثم يخمس باللعنة. فيقول أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. فإذا سكتت هي وقبلت ذلك، سكتت ولم تلتعن لم ترد عليه، ثبت عليها الزنا كأنه اعتراف بالزنا، وإلا جاز لها أن ترد عليه. ودائما في هذه المسائل يستحب الستر كما تعرفون، في هذه المسائل يستحب الستر والصبر، وجاز له إن خاف الحاق الولد بالنسب جاز له أن يلتعن. ثم تلتعن هي 4 أيضا وتخمس بالغضب. تلتعن مثله ترد عليه، فيقول هو والله لا إله إلا هو أنه رآها تزني، فإذا قال كذلك ترد هي تقول والله الذي لا إله إلا هو ما رآني، أو إذا قال هو والله الذي لا إله إلا هو أنها زنت ترد هي والله الذي لا إله إلا هو ما زنيت. مفهوم؟ ثم تلتعن هي 4 أيضا وتخمس بالغضب أن غضب الله عليها إن كانت من الكاذبين، كما ذكر الله سبحانه وتعالى. وإن نكلت هي رجمت إن كانت حرة محصنة. وإن نكلت هي بأن لم تحلف وقبل حلف هو ولم ترد عليه فتحد هي إن كانت محصنة، وإن لم تكن محصنة فلا تحد. تقولون كيف هي زوجة وغير محصنة؟ قد يكون لم يدخل بها بعد، عقد عليها ولم يدخل بها ورآها تفعل ذلك، أو أن النكاح فاسد أو غيره. فإن نكلت هي رجمت إن كانت حرة محصنة بوطء. نعم، بشرط أن تكون حرة، فإن كانت أمة ففي كل الحالات 50 جلدة، لأن العبيد ليس فيهم الرجم، ليس عليهم الرجم إلا الحر عنده حد الرجم، وأما العبد والأمة 50 جلدة مطلقا في كل حدود الزنا، سواء قلنا محصنا أو غير محصنا. وإن نكلت هي رجمت إن كانت حرة محصنة بوطء تقدم من هذا الزوج أو زوج غيره. نعم، إن كانت محصنة سواء من هذا الزوج أو كانت مطلقة سابقا. وإلا جلدت 100 جلدة. نعم، إن كانت حرة، من كانت أمة 50، وله أن يلاعن الحرة والأمة، له أن يلاعن الحرة وله أن يلاعن الأمة وله أن يلاعن الكافرة كذلك، لأنه فيه قطع للنسب، لا يريد للنسب أن يلتحق به. فقلنا شروط الزوجة أن تكون مما يوطأ مثلها فقط، سواء كانت مسلمة أو كافرة، سواء كانت أمة أو حرة. كتابية. نعم، طبعا الكافرة المقصود بها الكتابية، إذا تكلمنا في النكاح عن الكافرة المقصود بها الكتابية، وأما المجوسية فلا تدخل في ذلك، لأنه لا يجوز النكاح إلا بالكتابيات كما تقدم لنا. وإن نكل الزوج جلد حد القذف 80. نعم، إن نكل الزوج بأن رفع أمره إلى القاضي وقال أنه رآها زنت وأن هذا الحمل ليس منه، فقال له أمره بالتلاعن فلم يتلاعن فعليه حد القذف وهو 80 جلدة. حد القذف هو 80 جلدة،
يحد بها الزوج إذا نكل عن اللعان بعد رفع أمره للقاضي، فإذا لم يرفع أمره إلى القاضي فله أن يسكت وهو الأفضل. نعم؟ يمكن كان معها افترى عليها قذفها يردها كزوجة. نعم جاز. لا يردها إلا إذا تم اللعان بأن لاعن ولاعنت. وإن نكل الزوج جلد حد القذف 80. نعم. ولحق به الولد. لا شك. وللمرأة أن تفتدي من زوجها بصداقها. نعم. إذا كيفاش عرضي؟ وللمرأة أن إذا نكل الزوج فهو لم يتأكد من الزنا أو من الزنا أو من أن هذا الحمل ليس منه، فيحد القذف ويلحق به الابن. إذا أراد قطع النسب فله أن يتم لعانه لكي يقطع النسب. وللمرأة أن تفتدي من زوجها بصداقها. سيرجع الآن يتكلم على الخلع. قل. إذا يعني علم أن الولد ليس منه وخشي أن يلحقه، لأنه جاز يعني أن يلاعن أو وجب في حقه فيما بينه وبين الله. لأنه سيدخل عليه من ليس من صلبه. نعم الله أعلم. سيتكلم الآن كما قلت لكم عن الخلع، فقال جاز للزوجة أن تفتدي من زوجها بشيء سواء هي أو غيرها كما قلنا، سواء تفتدي بصداقها تاما أو بنصف صداقها أو بأكثر من صداقها، أي شيء تعطيه للزوج. وكما تعرفون أنه جاز الغرر في هذا، لأنه جاز أن يكون بغير عوض. وللمرأة أن تفتدي من زوجها بصداقها أو أقل أو أكثر إذا لم يكن عن ضرر بها. نعم. إذا لم يكن هذا الخلع عن ضرر بها كأن كان أضر بها ولم تجد حيلة إلا الخلع فلها أن تختلع. فإذا قامت البينة أنها ما اختلعت إلا لضرر لحقها منه فيجب عليه أن يرد لها مالها. يعني جاز لها أن هو يضر بها كأن يضر بها في ترك وطء أو في ضرب أو غيره أو ترك نفقة، فجاز لها أن تختلع لتبتعد عنه. فإذا أقامت البينة بعد ذلك أنها ما خالعت إلا لضرر لحقها فلها أن ترجع في مالها عليه ويقع الخلع، يعني يرجع المال لها ويقع الخلع كذلك لا يرجع فيه. إذا وقع الخلع لا ينفسخ. فإن كان عن ضرر بها رجعت بما أعطته ولزمه الخلع. نعم لا شك. والخلع طلقة لا رجعة فيها إلا بنكاح جديد برضاها. نعم. والخلع طلقة بائنة كما تكلمنا في الحصة الماضية أن من الطلاق البائن أن تختلع الزوجة من زوجها فيكون طلاقا بائنا. قلت لكم بستة قد يبين زوج زوجته طلاق رجعة إما عدة حصلت ولفظ خلع وتعويض ولدتها كذا البتات ومن قبل البناء كملت. اشتر هذا الأخ من تنتج كذا البتات ومن قبل البناء كملت. قال طلقة لا رجعة فيها إلا بنكاح جديد برضاها، يعني يوجد نكاح بغير رضا. نكاح جديد لا زيادة هذه إلا بنكاح جديد برضاها هذه زيادة. وهناك نكاح بغير رضا برضا الولي، المقصود بالرضا رضا الولي إذا كانت مجبرة. لأن المقصود ربما أراد أن يخرج الرجعية، لأن الرجعية هو أن يراجعها بغير رضاها، وأما البائن فيشترط فيها رضاها أو رضا الولي إذا كانت مجبرة. والمعتقد تحت العبد لها الخيار أن تقيم معه أو تفارقه. سيتكلم الآن عن الأمة المعتقة تحت العبد. فإذا تزوجت امرأة عبدا وكانت هي أمة فأعتقت فجاز لها فعصمتها بيدها فجاز لها أن تبقى معه أو أن تفارقه بخلاف الحر إذا كانت متزوجة بحر ثم أعتقت فليس لها الخيار، فهذا الخيار إلا إذا كانت أمة تحت عبد ثم أعتقت. فإن كانت أمة تحت حر وأعتقت فليس لها خيار في ذلك. ومن اشترى زوجته انفسخ نكاحه.
نعم، لأن من اشترى زوجته انفسخ نكاحه. شخص متزوج بامرأة ولكن هذه المرأة أمة فقدر الله أنه اشتراها، فهذه ينفسخ النكاح. لماذا؟ لأن حقوق الزوجية وحقوق الملكية متعارضة، فينبغي أن يقدم أحدهما على الآخر. فتندرج حقوق الزوجية يمكن أن يتمتع بها، حقوق الزوجية المقصود بها التمتع، فيمكن أن يتمتع بها وهي ملك له، فتنفسخ ينفسخ عقد الزواج ويثبت عقد الملك ويستمر على وطئها، والله تعالى أعلم. ولا يشترط استبراءها كذلك، لا يشترط استبراءها. لماذا لا يشترط استبراءها؟ لأن عندهم فرعية، قالوا أنها إذا أمسك رحمها قبل الشراء تكون يعني أنجبت وتعلق برحمها شيء وهي أمة، لا تكون أم ولد. وإذا أمسك بعد الشراء تكون أم ولد. مفهوم؟ افترضنا أنه عندما اشتراها قطع وطئها، فإذا أنجبت ابنا هل تكون أم ولد؟ ليس عليها الخدمة وغيره، لا تكون أم ولد. مفهوم؟ الله تعالى قل. وطلاق العبد طلقتان وعدة الأمة حيض. واضح هذا ولا لا نقوله في تو؟ عند الاشتراك ماشي. المعتبر هو الحمل مش واضح شيء. المعتبر نعم إمساك الرحم. واضحة ولا لا ولا؟ واضح. الأمة إذا أعتقت فاختارت أن تفارق زوجها، فهل تكون هذه الطلقة يعني إذا راجعها بعد ذلك؟ لا تعتبر طلقة بائنة، تعتبر رجعية. طيب. وإذا لم يثبت خيارها كذلك، إذا لم يثبت رضاها أقصد، فإذا لم هي فارقت وكانت طلقتها الأولى، فإذا تزوجها بعد ذلك بعقد صحيح، فكيف تكون طلقة ثانية وطلقة ثالثة التي تليها؟ لا تكون طلقة ثانية، لا تنهدم العصبة إلا إذا بتمام الثلاث. حتى إذا تزوج شخص زوجة وطلقها مرة فتزوجت بشخص آخر ثم رجعت له فطلقها مرة أخرى تعتبر ثانية في حق. هو الشيخ ذكر الفسخ، ما قالش طلاق، قال فسخ. ابن زيد رحمه الله قيد بفسخ. قل الشرح قال؟ ما نعرفش في شرح في اللفظ نتاعو قال وانفسخ نكاحه. انفسخ نكاحه. قل الشرح. قل. ما ذكرش قال لأن الملك يهدم النكاح لقوة الاستمتاع به وهما متعارضان فينتقل الحكم ولا ما فيش. على من تتحدث أنت؟ نتحدث على الزوج الذي لم يشتري زوجته بل اعتقت تحته. نحن نتحدث على من اعتقت تحته. وطلاق العبد المعتقد تحته. طلاق العبد طلقتان. نعم. وطلاق الحر ثلاث يعتبر، هذا ثلاث. يصبح ثلاث. نعم يصبح ثلاث. والله تعالى أعلم. على كل حال رجح. الشيخ قال عبوديته هو عنده تقليدية التي تحرر. نرجعها إن شاء الله، نرجعها المسألة هذه. أظنها طلقتان لأن العبرة من ابتداء الطلاق. فرجعها. بسم الله. وطلاق العبد طلقتان وعدة الأمة حيضتان. طلاق العبد طلقتان كما تعرفون لأنه نصف الحر في هذا. طلاق العبد طلقتان. وكفارات طلقتان طلاق العبد. والحر ثلاث. نعم. ما نجموش قل. وكفارات العبد كالحر. وكفارات العبد كالحر. وفيه من معاني العبادات وغيره كالحر. فكفارة العبد ككفارة الحر. العبد لا يعتق كما سيأتينا، العبد لا يعتق. وكفارة العبد الكفارات التي فيها العتق والإطعام والصيام، والعبد ليس له الإطعام، ليس له العتق وله الإطعام بإذن سيده، والصوم ما لم يضر بسيده كما سيأتينا إن شاء الله. وعدة الأمة حيضتان.
نعم، وعدة الأمد كذلك حيضتان، لأنها في نصف الحرة في ذلك. والأصل أن الاستبراء بحيضة واحدة، هو الأصل أن الرحم يتبين استبراؤه بحيضة واحدة، وما زاد على ذلك هو تعبد، قيل تعبد وقيل زيادة في الاحتياط. وكفارات العبد كالحر بخلاف معاني الحدود والطلاق. وهذه قاعدة ذكرتها لكم في السابق، أن كفارات العبد كالحر كما تقدم، وكل ما كان في هذه المعاني من العبادات يكون الحر مساويا للعبد فيها. وهذا الضابط في الحقيقة ليس منضبطا، وكما فصلت لكم في الماضي أنه يستوي الحر والعبد في 5 مسائل، في 5 أجناس، ويتنصف ويختص العبد ب5، وينتصف العبد ويختص أقصد الحر يساوي العبد الحر في 5، وينتصف العبد ويختص الحر ب5، وينتصف العبد في 4، و4 فيها خلاف كما ذكرت لكم. وما يساوي العبد فيه الحر 5 أخي خذها وقيت الدرة، طهارة فرض الصلاة والصيام، حل الحلالة وتحريم الحرام. وما يخص الحر أيضا جمعة، حج جهاد وزكاة عمرة. وما على النصف يكون فيه العبد حد عدة تليه كذا الطلاق. ثم ما قد اختلف فيه النكاح، أجل الفرض أضف إليهما أجل الاعتراض وأجل الإيلاء بالاعتراض. هذه ال4 الأخيرة هي التي فيها خلاف، منها النكاح هل يتزوج 4 حرائر، هل يتزوج يجمع 4 أو 2، وكما تعرفون أن المشهور أنه له أن يتزوج 4. وكل ما وصل إلى جوف الرضيع في الحولين من اللبن فإنه يحرمه. سنتكلم الآن على باب الرضاع. قال لك أن الرضاع لا يعتبر الشخص قد رضع من امرأة إلا إذا رضع منها ووصل إلى حلقه ولو قطرة ولو شكا، وصل إلى حلقه قطرة من لبنها في الحولين وما قارب الحولين كالشهرين. الحولين وما قارب الحولين كالشهرين. فما لم يفطر في ذلك، ما لم يستغني عن اللبن في السنتين، إذا فطم عن اللبن في 2 واستغنى بالأكل في السنة، يعني في العام الأول، ولا يأكل من غير البن، يأكل الخبز ويأكل ماكلة الناس، وفطم على ذلك واستغنى، ولو كان ما زال معه اللبن ولكنه استغنى، يمكن أن يعيش بدون لبن، فهذا لا يحرم الرضاع في هذه المدة. فإذا لم يستغني عن اللبن فالمعتبر في ذلك 2 وما قاربه، ولو قطرة واحدة. فما 5 رضاعات هذه عند الشافعي، ولو قطرة واحدة. ونعرف أن جلكم كانوا يظنون أن 5 رضاعات ومشبعات زاد، ولكن المالكية لأن الأحاديث في هذه مضطربة، لأن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان فيما أنزل 10 رضعات محرمات ونسخن ب5. أين هو النسخ؟ الآية لا توجد لنا 10 ولم تنقل ولم توجد، قالت نسخن ب5، فأين هو النسخ بال5؟ لم توجد أصلا، فمجرد حديث. والآية إذا في مشهور مذهبنا أن الآية إذا لم تنقل على أنها على شروط القرآن على أنها آية فلا تقبل، لأنها لا نقلت على أنها حديث ولا نقلت على أنها قرآن. مفهوم؟ وكذلك النسخ هنا منفقد. والمالكية أخذوا حقيقة الرضاع هنا، فالرضاع حقيقته أقل ما يطلق عليه هو قطرة واحدة ينبت منها لحم الرضيع من هذه المرأة، من تلك القطرة، يختلط دمها بدمه. وكل ما وصل إلى جوف الرضيع في الحولين من اللبن فإنه يحرمه وإن مصة واحدة، ولا يحرم ما أرضع بعد الحولين. قال كالاحتجاج غير ما تحصل فيه 3. قال في المراقي في مسائل هذه في كتاب القرآن لفظ منزل على محمد لأجل الإعجاز وللتعبد وليس للقرآن تعزى البسملة وكونها منه الخلاف نقله. كالاحتجاج غير ما تحصل فيه 3،
فجوز مطلقة صحة الإسناد ووجه عربي، ووفق خط لون شرط مائي. فالاحتجاج لا يكون بالقرآن إلا إذا وافق هذه الشروط الثلاثة، اللي هي أن يكون وافق النحو العربية ونقل متواترا ووافق خط الأم وهو مصحف عثمان رضي الله تعالى عنه. فإذا اختل شرط من الشروط ولو على في سنده فهذا ساقط عندهم، ولعله يسقطونه احتياطا. فهذه ما نقل عن عائشة رضي الله تعالى عنها فليس بقرآن، ولم ينقل على أنه حديث فيسقط بذلك، خلاف الشافعية الذين يرون بأنه إذا لم يكن قرآنا، إذا لم يثبت كونه قرآن يثبت أقل شيء كونه حديثا. الله تعالى قل. ولا يحرم ما أرضع بعد الحولين إلا ما قرب منهما كالشهر ونحوه الشهر والشهرين. وقيل والشهرين. نعم، هذا هو القول. ولو فصل قبل الحولين فصالا استغنى فيه بالطعام لم يحرم. واضح. ولو فصل قبل الحولين فصالا استغنى فيه بالطعام لم يحرم ما أرضع بعد ذلك. واضح. ويحرم بالوجور والسعوط. قلنا فما سقط استغنى فيه عن اللبن. صلحناها سابقا. قل شنو؟ ولو فصل قبل الحولين فصالا استغنى فيه عن اللبن بالطعام. شنو اللي كانت ساقط؟ عن اللبن. عاود الجملة. ولو فصل قبل الحولين فصالا استغنى فيه عن اللبن بالطعام لم يحرم ما فصالا استغنى فيه عن اللبن، هذه ساقط. ما عندكش فهم. شكون عنده؟ هذه النسخة شكون عنده؟ تقديرا هي أظن كانها تقديرا مش من أصل النص. تقديرا ولا ساقط؟ تفرد. ها؟ تقديرا مش من أصل النص. إلا شذوذا وإلا ما كضع وسعى. قل. هذه اسقطوها اللبن، هذه من يفيد الظن. قل. كلكم عندكم نفس النسخ التعبة، يعني نفس النسخة الدورة عندكم الكل، رغم أني نبهتكم السنة الماضية ما تشتروهاش هذه النسخة، لكن أبيتم إلا أن تشتروها. فهذا ليس تدقيق، لأن العلم علمان، علم المطالعات وعلم الدكاترة وعلم كذا، هذا علم يعني لا شيء. ولكن علم التحقيق يعني الشكل الواحدة يسافرون عليها، يعني علماؤنا يسافرون على الشكل ويتصلون ويراسلون باش يشكل فيها وجهين أو وجه واحد، ويضبط متنا ليس قرآنا بل هو كلام الأئمة كما تعرفون. فهذه معتمدة على هؤلاء الناس الذين لا يعرفون هذا الكتاب، مجرد أنه قال لي بعض الأصدقاء أنه درس على أحد المحققين الدكاترة المعروفين في المغرب، قال له هذا الدكتور قال له كل ما أردت أن أدخل لعلم أطالعه حققت كتاب، فيسقط منه عندي كثير من النسخ، يعني هو محققها يغير كثير في المعنى يعني هلك تراث الأمة أصلا، وصاحبنا لا يعمل على ذلك. بسم الله. ولو فصل قبل الحولين النسخ الصفراء القديمة التي طبعت الطبعات الحجرية وكذا، هذه تعتبر كالمخطوطات عندهم. إذا أردت أن تحقق مخطوطة فالحجرية، فالطبعة الحجرية تعتبر كالمخطوطة في الضوابط العلمية، في ضوابط التحقيق. وأما هذه الكتب فلولا ما فيها من كلام الله وكلام نبيه صلى الله عليه وسلم فالحماس أولى بها. ولو فصل قبل الحولين فصالا استغنى فيه بالطعام لم يحرم ما أرضع بعد ذلك، ويحرم بالوجور والسعوط. يحرم بالوجور وهو الصب في الفم مباشرة،
أو الصعود هو الصب في الأنف مباشرة، لأن من الأنف يصل إلى الحلق ومن الفم يصل إلى الحلق، المعتبر وصول قطرة للحلق. فالوجور وهو الصب في الفم مباشرة يفتح فمه ويقطر دون أن يرضى، والصعود هو أن يصب في أنفه، كما تعرفون أن هذا يفطر الصائم كذلك. الصعود والوجور يفطر الصائم. ومن أرضعت صبيا فبنات تلك المرأة وبنات فحلها ما تقدم أو تأخر إخوة له ولأخيه نكاح بناتها. ومن أرضعت صبيا فبنات تلك المرأة وبنات فحلها ما تقدم أو تأخر إخوة له ولأخيه نكاح بناتها. قل عود. ومن أرضعت صبيا فبنات تلك المرأة وبنات فحلها ما تقدم أو تأخر إخوة له ولأخيه نكاح بناتها. انتبهوا، هنا سيتكلم الآن على ما يحرم بالنسب أو بالرضاعة يقصد. تعرفون أن النسب يحرم والصهر يحرم والرضاعة، 3 مسائل تحرم تنشر الحرمة هي النسب وهي الأصل والرضاع والصهر. والرضاع يحرم ما حرم بالنسب، كل ما حرم بالنسب يحرمه الرضاع إلا مسائل مستثنات من ذلك. فالطفل إذا رضع من امرأة تعتبر أمه كأنها أمه من النسب، وتحرم عليه بناتها يعتبرن أخواته، وكذلك يعتبر زوجها يعتبر أبا له، وهكذا. فتنتشر الحرمة كما ينتشر النسب، إلا مسائل مستثنات سيذكرها إن شاء الله تعالى. ولأخيه نكاح بناتها. نعم. قل أعرض الجملة. من أرضعت صبيا فبنات تلك المرأة وبنات فحلها ما تقدم أو تأخر إخوة له. نعم. كل بناتها سواء ما تقدم وما تأخر، كل بناتها يكونون إخوة له، لكن بناتها من النسب. كل بنات تلك المرضع التي أرضعته يكون أخواته. كل بناتها وكل إخوة أبنائها يكونوا إخوة من رضع من تلك المرأة، لكن بشرط أن يكونوا هؤلاء الأبناء يكونوا من النسب، أبناؤها من النسب لا من الرضاعة. أما من الرضاعة سيأتينا تفصيل ذلك. قل فلأخيه هو أخو الرضيع، فلأخيه أن يتزوج أخت أخيه من الرضاعة. شخص تزوج مع شخص رضع من فلانة، وهذه فلانة عندها بنت، فهذه البنت أصبحت أختا له، ولكن أخوه هو جاز له أن يتزوج تلك البنت مع أنها تعتبر أخت أخيه. مفهوم؟ جاز له أن يتزوجها. سيأتينا إن شاء الله. بناته مش بيجينا. بنات فحلها هي يعني زوجها هو إن كان متزوجا بها شخص وعنده أبناء هذا الشخص لكن من امرأة أخرى، فكل أبناء تلك المرأة من النسب يعتبرن إخوة لأبناء ذلك الرجل، ولكن الرضيع لا يعتبر أخا لهم، بل جاز له أن يتزوج منهن. يعني عند شخص زيد رضع من هند، وهند هذه تزوجت عمرا، وعمر عنده أبناء من امرأة أخرى، فجاز له أن يتزوجها، مع أن هذه البنات يعتبرن بنات أبيه، لأن هذا الشخص يعتبر أباه من الرضاعة، ولكن جاز له أن يرضع منها، لكن بشرط. على كل حال هذا ما تسألنيش هذه الأسئلة لأن فيها تفصيل. خلينا نكمل باب الرضاعة، ستظهر لكم الثغرات فيه. قل لا فيه استثناء. لا فيه استثناء. نعم، لا يمكن أن يتزوج بهن في حالة
انتهى قبل الرضاع؟ لا في شيء. طيب اضبطوا معي. الشخص إذا رضع من امرأة يصبح ابنا لها، ولكنه ما زال سيتكلم عليه، لكن سأفصله لكم هنا لكي يصبح ابنا لها. بناتها هي مطلقا سواء من الرضاع أو غيره أصبحن أخواته مطلقا، سواء تقدم الرضاع أو تأخر. كل بناتها وكل من رضع منها ولبناتها البيولوجيين يصبحوا إخوانه، لا يمكن أن يتزوج منهم. وأما الزوج الذي تزوج بها وعنده بنات من امرأة أخرى، فمتى يعتبر هذا الذكر أبا له؟ زوج المرضع متى يعتبر أبا له؟ يعتبر أبا له بشرط أنه رضع من ثدي المرأة بعد وطئ الزوج، لأنه إذا وطئها اختلط دمه بدمها فرضع ذلك الحليب، ذلك اللبن، فيعتبر هذا زوج المرضع يعتبر ابنا أو أبا للرضيع بشرط أن هذا الرضيع رضع من المرأة بعد وطئ الزوج. فإذا رضع منها وأتم ثم تزوجت بشخص ووطئها فليس أبا له. مفهوم؟ فإذا أصبح أبا له من الرضاع فبناته كذلك يحرمن عليه، يصبح أبا له ويصبح إخوانه من الأب كذلك. مفهوم هذا أم لا؟ وأما أخوه كما قلت لكم جاز له أن يتزوج من بنات تلك المرأة المرضع، لأنه لا يربطه بهما نسب، بل هم إخوان أخيه من الرضاع. أخوه من الرضاع هو أخوه من النسب، هو أو أخوه من الرضاع في امرأة أخرى، جاز له أن يتزوج بنات تلك المرضع. والله تعالى ولكن بالنسب أو بالرضاع من غيرها. ولكن اضبطوا مسألة الأب متى يكون أبا لهذا الرضيع. إذا رضع هذا الرضيع من المرضع بعد أن وطئها واستمر ذلك اللبن، فإذا انقطع ذلك اللبن، تعرفون أن المرأة يستمر بها اللبن بعد الولادة، ومتى أرضعت در ثديها، فمتى استمر ذلك اللبن فكل من وطئها في ذلك اللبن ولو طلقت مرات وتزوجت يعتبر أبا لذلك الرضيع، بشرط أن يكون الرضاع بعد الوطء. فقد يكون زيد وعمر إخوة من الرضاع من هند واحدة، وذلك عنده 5 من الآباء والآخر عنده 10 من الآباء. مفهوم؟ لأن ذلك رضع متأخرا، فكل من تزوج هندا كان أبا له والآخر رضع من الأول. مفهوم؟ والله تعالى. وهكذا ينتشر، هكذا إذا فهمتم هذا الأب متى يكون أبا ينتشر الرضاع، وكذا ينتشر الحرمة كذلك بهذه الطريقة. فكل بناته سواء من الرضاع أو من النسب يحرمنا على ذلك الرضيع الذي هو أب له. فإذا لم يكن أبا له فجاز له أن يتزوج ابنته، والله تعالى أعلم. بناته من الرضاعة ومن النسب. نعم، بناته يحرمنا على الرضيع بنات ذلك الفحل من الرضاع ومن النسب مطلقا. وعدة الحرة وهذه ربما أسيرة شوية، كان تجدولوها ولا حاجة تطرح لكم. كيف زاد بنات المرأة؟ كذلك بنات المرأة كذلك، بنات المرأة مطلقا من الرضاع أو النسب مطلقا يحرمنا عليه. وعدة الحرة المطلقة وما سيتكلم عن الرضاع على كل حال، أظن أنه سيتكلم الآن على باب الاستبراء الاستبراء والنفقة. قل. وعدة الحرة المطلقة 3 قروء. سيتكلم على باب العدة، وقد تقدمت لنا 3 مسائل من العدة، أو قلنا أن عدة المرأة تنقسم إلى 6 أقسام، تقدم لنا 3 منهن، أليس كذلك؟ ذكرنا عدة
عدة الحائض التي تحيض ترى الدم، وعدة اليائس من كبر أو صغر، وعدة الحامل. ورأيناهم كل، أظن أن سردناهم كل، هنا سيصرح بها. وعدة الحرة المطلقة 3 قروء كانت مسلمة أو كتابية. نعم، الحرة عدتها 3 قروء، والقرء كما سيقول أنه الطهر بين دمين. إذا المرأة الحرة التي ترى الدم بشرط أن تكون حرة وترى الدم فعدتها 3 أقراء، والقرء كما سيأتينا أنه الطهر بين حيضتين، والله تعالى أعلم. سواء كانت هذه المرأة سواء كانت أمة أو سواء كانت مسلمة أو كتابية، المشترط أن تكون حرة سواء كانت كتابية أو مسلمة، فعدتها 3 أقراء إذا كانت ترى الدم. إذا لم تكن ترى الدم سيأتينا. سيأتينا تفصيل، فصلناها في السابق وسيأتينا تفصيل. والأمة ومن فيها بقية رق قرآني كان الزوج فيه قرآني أو قرآني، لا يعني لغتان من فتح أو بالضم، قرآني أو قرآني. إذن وأما حرة الأمة فحيضتان فقط، أو أقصد قرآني فقط ليس حيضتان، قرآني فقط. والأمة ومن فيها بقية رق قرآني كان الزوج في جميعهن حرا أو عبدا. المعتبر هي حرة أو أمة، إذا كانت أمة 3 أقراء، إذا كانت حرة 3 أقراء سواء كانت مسلمة أو كتابية، وإن كانت أمة فقرآن فقط. والأقراء هي الأطهار التي بين الدمين. نعم، القرء هو الطهر بين الدمين، تعد 3 أطهار. فإن كانت ممن لم تحض، فإذا حاضت الحيض الأخيرة بعد تمام القرء الأخير حلت للأزواج، وجاز أن تتزوج ولو في الحيض، ما فيهاش حتى كلام هذه يعني. لفظ حيضتين أفضل من دمين في الأسف، لأن تكون هي ملثقة نعم، حيضتين، نعم، لا شك، لا حيضتين. أبلغ من الدمين لأن الدم لا يعتبر حيضا، ليس كل دم حيض، ليس كل حيض دم. قال دم هو قال بين الدمين، لا بين حيضتين، لأن بين الدمين الدم قد يكون ملفقا كما تعرفون في باب الطهارة أنها قد ترى دما هذا اليوم وينقطع عنها ثم ترى دما بعد 10 أيام أو 14 يوما، فهذه تعتبر حيضة واحدة. فإن كانت ممن لم تحض أو ممن قد يئست من المحيض ف3 أشهر في الحرة والأمة. على المشهور 3 أشهر في الحرة اتفاقا، وفي الأمة على المشهور. يعني المرأة حدتها إذا كانت ممن يئست، إذا كانت لم ترى الدم أو ممن يئست من الدم فهذه تبقى 3 شهور كما قدمناه في السابق، سواء كانت حرة أو أمة على المشهور. وهنا الأمة لا تنصف نصف الحرة، سواء كانت حرة أو أمة على المشهور. المقصود بذلك في هذا الزمن لأنه إذا كان بها حمل سيظهر، هي لا ترى الدم، ولكن إذا كان بها حمل أقله 3 أشهر ويظهر، فجعلت 3 أشهر، والله تعالى أعلم. وعدة الحرة المستحاضة أو الأمة في الطلاق سنة. وأما المستحاضة كما تقدم لنا وقدمناه وأعيده أن المستحاضة عدتها 9 أشهر مدة الحمل، فإذا أتمت 9 أشهر، أقصد تنتظر، ليس عدتها 9 أشهر، تنتظر 9 أشهر للريبة، فإذا أتمت 9 أشهر اعتدت 3 كهذه، اعتدت 3، فيكون مجموعها 12 شهرا تامة. هذه بالنسبة للمستحاضة. وعدة الحرة المستحاضة أو الأمة في الطلاق سنة. وعدة الحامل في وفاة أو طلاق وضع حملها. نعم، وعدة الحامل مطلقا وضع حملها مطلقا.
وعدة الحامل في وفاة أو طلاق وضع حملها كانت حرة أو أمة أو كتابية. مطلقا لأنه منضبط هنا، وضع الحمل منضبط، وتستبرئ المرأة من كل نطفة من الرجل بعد وضع حملها، والله تعالى أعلم. فإذا وضعت حملها هنا خرجت من العدة، ولذلك هذه المرأة يمكن أن تضع حملها وأن تتزوج في يوم واحد، أن تطلق في يوم واحد وتتزوج في يوم واحد. طلقت هنا وضعت ثم تزوجت. ولذلك في باب تغسيل الميت المرأة التي مات زوجها فهذه رجعية تغسل زوجها، لكنها إذا وضعت خرجت من الرجعة، هل تغسله أم لا؟ مات وضعت، ما زال هو في التشريح، وضعت، هل تغسله أم لا؟ مشهور أنها تغسله، الله تعالى نعم. والمطلقة التي لم يدخل بها لا عدة عليها. المطلقة التي لم يدخل بها لا عدة عليها، لأن المقصود بالعدة هو استبراء الرحم، وهذا لم يدخل بها أصلا. المقصود بالدخول هو الخلوة، فإذا اختلى بها اختلاء يمكنه عادة من وطئها فهذا يعتبر وطئا. فالمقصود بالوطء هو الخلوة مطلقا، يسمونها خلوة الاهتداء، بحيث أنه يأتي يعني يصيب منها ويصيب زوج من زوجته. فإذا لم تكن خلوة اهتداء فلا تعتبر، كيف مهبطين الردو لكن الصغار يدخلوا يخرجوا عليها، هذه لا تعتبر خلوة اهتداء. أو اللي يحب يدخل ولو بقوا ساعة على ساعتين مع بعضهم، لكنها ليست خلوة اهتداء لأنه لا يطمئن. طيب شيخ، إذا كانت خلوة اهتداء ولم يقع فيها وطأ؟ نعم، معتبر خلوة الاهتداء، لأن الغالب يقع فيها. المعتبر الغالب هنا يجي. وعدة الحر، اللي يحب يسأل سؤال يزرق قبل ما يتكلم هو، ولا نواصل الدرس؟ قلت أن الحمل يظهر ب3 أشهر، وماذا تنتظر المستحاضة 9 أشهر؟ المستحاضة ترتاب إذا استمرت بها الريبة. المستحاضة إذا استمرت لأنها عندها مرض، إذا استمرت بها الريبة تنتظر 9 أشهر، بل قد هذه إذا انتهت من الريبة يعني من الشك تبقى 9 أشهر إذا لم يستمر بها الشك. فإذا استمرت بها الريبة فلا تخرج من العدة إلا أقصى أمد الحمل. وأقصى أمد الحمل عند الفقهاء اختلف فيه، هل 4 أو 5 وقيل 7، كلها قالها المالكي رحمه الله تعالى، والمشهور أنها 5 سنوات، ثم بعد ذلك تعتد ب3 أشهر. هذا عند الشافعية والفقهاء يقولون هكذا. وعدة الحرة من الوفاة 4 أشهر و10 كانت صغيرة أو كبيرة. نعم، سيتكلم الآن على عدة المرأة من الوفاة، ونتوقف هنا. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.